هاد لا فيديو غادي نشوفوا لا structure matricielle. Cette organisation ou cette structure repose sur des unités fonctionnelles qui disposent au matériel des personnels et qui sont au service des unités divisionelles. يعني في les unités fonctionnelles كتمتلك matériel كتمتلك البيرسونيل كاع لي moyens de protection les unités fonctionnelles هي اللي كتمتلكهم. وعندنا des unités divisionnelles qui s'intéressent à la réalisation d'une tâche déterminée. هاد les unités هما اللي كيتكلفوا بتنفيذ واحد المشروع ولا واحد البرودكسيون ديال البرودوي ولا واحد لاكتيفيتي en faisant appel à l'assistance des unités fonctionnelles بالمساعده ديال هاد les unités fonctionnelles. يعني باش نصاوبوا واحد البروجي ضروري غيخصونا لي مويان دو بروتيكسيون غتخصنا لي ماتيير بروميير غيخصونا البيرسونيل غيخصنا الماتيريال دونك كاع هاد لي شوز كندومونديوها من لي زونيتي فونكسيونيل هما اللي تيعطيوها لي زونيتي ديفيزيونيل بوغ لا رياليزاسيون دان بروجي. غنفهموا مزيان في هاد الاورغانيغرام اللي غادي نشرح لكم. دونك لي زونيتي فونكسيونيل هما هنايا غتشوفوهم. كاين عندنا دايريكسيون جينيرال بطبيعه الحال هي الاولى اللي كتحكم في هاد لي سيرفيس ديتابليسمون دي بلان سيرفيس دو كونستراكسيون سيرفيس دي اشا اي سيرفيس دو فينانسمون. دونك هذه واحد الشركه ديال العقار ديال لا كونستراكسيون ديال البناء. دونك لي زونيتي فونكسيونيل هما هاد لي سيرفيس ديتابليسمون لي سيرفيس دو كونستراكسيون لي سيرفيس داشا سيرفيس دو فينانسمون. اوكي دونك عندنا شاف بروجي ا شاف بروجي بي شاف بروجي سي. دونك سيتادير كل شاف عنده متكلف بروجي سواء غيكون مكلف بروجي في نفس المدينه سيتادير واحد مثلا مكلف نعطيكم مثال مكلف بعماره واحد مكلف بشانتي واحد مكلف مثلا بمرسى الى بناء مرسى الى اخره. سواء غيكون عندنا مثلا شركه وعندها دي بروجي في مدن مختلفه مثلا عندها الضحى مثلا كتبني عمارات في مراكش كتبني عمارات في كازا كتبني عمارات في الرباط الى اخره. دونك هادو كيتسموا لي ديفيزيون اللي كاينين هنا سو سون لي زونيتي ديفيزيونيل. كل شاف كيهتم بالبروجي ديالو خاصو الماتيريال او لا بيرسونيل او لا ماتيير بروميير كيدومونديها من هاد لي زونيتي فونكسيونيل. دونك خاصو مثلا اللي صاوب ليه لي بلان كيمشي كياخذ واحد الانجينيور من هاد لو سيرفيس ديتابليسمون دي بلان. خاصو التمويل ديال يعني فلوس البروجي ديالو كياخذها من عند لو سيرفيس دو فينانسمون. ميم شوز بالنسبه لو شاف دو بروجي بي اي حاجه خاصه لي مويان دو بروتيكسيون كيدومونديها من لي زونيتي فونكسيونيل. دونك اون فوا كيسالي هاد لو بروجي مثلا اولا لو بروجي بي البيرسونيل اللي كانوا خدامين هنا من هاد لي زونيتي كيرجعوا للبلايص ديالهم. اوكي دونك هذه هي لا ستركتور ماتريسيال. عندها دي زافونتاج حتى هي وعندها دي زانكونفينيون. نبداو بلي زافونتاج اللي بيان ادابتي ا ان جيستيون بار برودوي او بار مارشي يعني مزيانه بالنسبه للناس بالنسبه للشركات اللي عندهم دي برودوي بزاف ديال لي برودوي او اللي عندهم بزاف ديال لي مارشي. permet de profiter des compétences des deux responsables c'est-à-dire ملي كيكون عندنا مثلا ان شاف بروجي ا شاف بروجي بي اكسيتيرا كل واحد تيكون تيخدم ميو باش يبين ليفيكاسيتي ديالو و لي كومبيتونس ديالو. يعني كيف قلنا في لا ستركتور ديفيزيونيل كتكون عندهم ليفيكاسيتي والتنافسيه بيناتهم باش تكون عندهم واحد المردوديه. كل واحد يتنافس مع الاخر دونك كتعطينا بالنسبه للشركه كتعطيها واحد المردوديه مزيانه. بالنسبه لي زانكونفينيون كاين مونك بارفوا دو كورديناسيون يعني دواليتي دو كوموندمون. كتشوفوا هنايا كتشوفوا مثلا هنا في هاد لا ستركتور ممكن تكون عندنا لا دواليتي دو كوموندمون يعني في هاد جوج ديال الرؤساء يقدر يكون واحد الشخص عنده جوج ديال الرؤساء في نفس الوقت. وميم شوز بالنسبه كيكون صعيب بالنسبه لي سيرفيس باش يسيرفيو بزاف ديال لي بروجي او ميم طون. يعني الا كان عندنا بزاف ديال لي بروجي هنايا ولا بزاف ديال لي برودوي يكون صعيب مثلا على واحد لو سيرفيس باش يلبي الطلبيه ديال هاد البروجي ا البروجي بي في نفس الوقت. دونك كيكون واحد كورديناسيون شويه صعيبه.
سيرتو الا كانوا عندنا لي برودويكتور اولا لي بروجيكتور. مون بارفوا دو كورديناسيون هي ديال اللي شرحنا. ريسك دو كونفلي، ملي كيكون عندنا لا دواليتي دو كوموندمون تيكون عندنا لو ريسك دو كونفلي، يعني يكون صراع بين هاد الرؤساء بيناتهم باسكو تيكون عندنا دواليتي دو كوموندمون.